وقال ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إنسانا وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا تعبت من والديه وإن أَمَرَكَ أن وبارك صدق الله المولى العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت